السلام عليكم خوتنا من حداده لحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة العرائس. خوتنا كي العادة والعوايد، واش كاين جديد رانا نحط لكم. اليوم كاين جديد، الله يبارك ما شاء الله، كاين جديد خير كبير، خير كبير. Bon نبداو في les rideaux خوتنا، طلعوا لنا ال live ال maximum خوتنا باش يلحق كامل les clients تاعنا. رانا متواجدين في بليده ولاد يعيش حي الجواجله داخل marché نور خوتنا، toujours رانا داخل marché نور. مرحبا بكم. Les panneaux عندنا ال rideau تاع لولا، لولا راهو في ال solde الله يبارك ما شاء الله. عندنا الشورى راهي في ال solde ما شاء الله. كاين كوفرطه في الخفيف، عندنا في الثقيل كذلك، وعندنا tapis، عندنا كذلك سربيته دخل اليوم جديد، عندنا les housses، عندنا ال housse تاع الطومو، عندنا ال housse عندنا les housses كاين تاع القضيفه، عندنا اللي فيه ال doré، كاين جديد اليوم خير كبير الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. طلعوا لنا غير live فقط خوتنا، طلعوا لنا غير live، نبداو معاكم ال live هذا تاع اليوم. مرحبا بكم خوتنا، toujours رانا في بليده ولاد يعيش حي جواجله داخل marché نور. نبداو بهذاك حسين، نبداو ب les rideaux. لا. خوتنا ال rideau لولا فيه 2 متر، تخيط 2 متر قاضي ماضي الله يبارك ما شاء الله. الطول تاعو فيه 2 متر 80. في العريض في الطويل. الله يبارك ما شاء الله. هذا تاع les nounouches هذا الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. Bon هذا 80 حسين. 80 زوج ب 150. زوج ب 150، زوج ب 150. هذا c'est du lin خوتنا، شو الله يبارك، شو الله يبارك خوتنا. هذا في ال rayé، اللي حب ال rayé، اللي حب فيه les choix، فيه les choix بزاف. هذا الموديل فيه les choix بزاف. قلنا مخيط 2 متر قافي مافي خوتنا، الله يبارك ما شاء الله. هايل لولا هذا يعرفوه حسين، هذا راه معروف خوتنا، هذا راهو معروف الله يبارك. فيه les motifs بزاف حسين، ما نجموش نورو لهم كاع حسين، ما نجموش نورو لهم هذوما كاع. شوية شوية ما شاء الله، احسن احسن. Toujours رانا في بليده ولاد يعيش حي جواجه دخل marché نور. مرحبا بكم ناس بليده، Alger، كفاية، منايا، 58 ولاية. يا ودي غير ال tendance الله يبارك، غير ال tendance في الوزارة عندنا. هذا bon في الجديد، هذا في الجديد الله يبارك. قافي في التلهوه خوتنا، شو التحفر شحال شباب خوتنا، تحفر fort الله يبارك ما شاء الله. في الخشيشن toujours 2 متر حسين، 2 متر قافي مافي ما شاء الله. السعر حسين 100,000، 100,000 فقط. فيه les motifs الله يبارك خوتنا. هذا ثاني فيه les motifs الله يبارك ما شاء الله، ثاني فيه les motifs ما شاء الله. الباش تاعو كذلك وقال فيه deux motifs، كل motif فيه les couleurs حسين. صحيح صحيح صحيح. ال rose لا لا ما وريناش، gris cappuccino blanc cassé وال rose، هذو هما les couleurs حسين. صحيح هذا ال rose كيما ال gris، شفت قوة قوة وتحفه الله يبارك. والسعر تاعو كم حسين؟ 100,000 خوتنا، 100,000. الوريده الوريده الله يبارك ما شاء الله. الوريده ورانا في البليده حسين ما شاء الله. بليده معروفة بالورد بكري حسين الله يبارك. دوكا مازال بصح ماشي كيما كانت، كانت الله يبارك، كانت الله يبارك تدخل الموبوسي حاجة كاع واحدة اخرى. قوة الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم 250 في بليده خوتنا، 250 في الوريده. روحوا لل trois pièces خوتنا، trois pièces ما شاء الله، غير tendance الله يبارك. راني وين نروح نشكركم الله يبارك، سومه ومعامله بارك الله فيكم خوتنا. مرحبا بكم، مرحبا بكم من حداده لحداده، نحبوكم في الله. شو الله يبارك. هذا rideau خوتنا فيه واحد ال deux vingt في العرف حسين، ماشي 2 متر. الفرساتشي بال doré كفاية منايا الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. قلنا deux panneaux مع ال voile، شحال درنا له حسين؟ 220,000 خوتنا، 220,000، 220 trois pièces خوتنا. شو الله يبارك، شو الله يبارك، قوة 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 الله يبارك. عباك حسين ال tendance doré راهو في ال tendance حسين، Tendance ال doré، Doré راهو في ال tendance الله يبارك. قلنا 220 trois pièces. عندك ال rose بال doré. وعندك البيج، عندك كابوتشينو، عندك ال gris، الله يبارك ما شاء الله يا ودي. تحفة les couleurs تاوعو، تحفة الالوان تاوعو، على حسب الشوره هذيك اللي جبناها جديدة حسينه. قوة قوه، الله يبارك. البوردو هاو marron. دخلوا deux motifs، هذا رويش كاين هذا. كاين هذا ال motif. كاين اللي كان عندنا زاد دخلوا كاع. صحيت على القفيفه. هذا. قفيفه اللي جاي نص بنص، حنا حبه احسن. وقتاش تحلوا في الشراقه؟ رانا حالين في الشراقه، مرحبا بكم. نحلوا على 8 ونغلقوا حتى مول العشاء في الشراقه. في البليده نغلقوا على المغرب. مرحبا خاوتنا. deux panneaux في القفيفه خاوتنا، هذه في القضيفه، الله يبارك ما شاء الله. صحيت مع ال voile فيه 2 متر، قاضي ماضي ما شاء الله خاوتنا. شحال درنا له هذا حسين؟ 220 mille خوتنا. هاو ال rideau. 220 mille، 220 الف. les couleurs كاين. كاين كاع الالوان. الالوان كاين. عندك ال beige، ال grenat، ال rose. صحيت. كاع. صحيت. كاع كاين، ها البيج. شنو نقول لهم les couleurs؟ كاين البيج ها. الله يبارك، راكم 600، زيدوا طلعوا لنا ال live، بارك الله فيكم. j'aime، commentaire، فضلا وليس امرا، فضلا وليس امرا. ها شو الله هذا يبارك. عندنا الشورى تاعو رويش. عندنا الشورى ديالو، صح. نروحوا الاولى حسين. لا oui. بصح شفتوا في التصاور شحال شباب حسين. بان. قوة قوه، الله يبارك خاوتنا. الاولى او عاود تدخل حسين. دخلوا كاين كاع. كامل les couleurs دخلوا خاوتنا. راهو 180 فيه 2 متر 80 في العرض. زيد عندنا هذا وكاين هذا الخفيف رويش، هذا كاين منه. صحيت، هذا الالوان. عندك ال gris، عندك ال gris وعندك ال blanc cassé خاوتنا. ال blanc cassé راهو ما شاء الله يتمشى حال، الله يبارك، كاع الناس يعجبهم هذا. ها شباب. صحيت، blanc cassé كاع الناس يعجبهم، قوه، الله يبارك. راكم في القمه، بارك الله فيكم، ربي يعاونكم، ربي يحفظكم. هذا في النازلي حسين، هذا في النازلي خوتنا، جايب ال brillant، الله يبارك، 120 mille. هذا ال blanc خليه تاع 180. هذا تاع 180، صحيت. هذا واش عندنا les couleurs؟ هذا تاع 120 mille خوتنا في النازليه، ال gris والكابوتشينو ما شاء الله، ال gris والكابوتشينو ثاني ما شاء الله. جوج الوان. مرحبا خوتنا، مرحبا بكم. تاع كوزينه رويشه. كوزينه طويل وقصير حسين. ايه، هذا عندنا غير طويل هذا رويشه. غير طويله، ماشي صبنا ساشيات في القصير. لا لا. غير في الطويل، صحيت، هكا باش نكونوا واضحين باذن الرحمن. 70,000 غير في الطويل خوتنا. عندك الكابوتشينو وعندك ال rose وعندك ال vert وعندك ال gris كذلك وعندك الروج خوتنا، غير في الطويل 70,000، 70,000. في الشراقة رانا فوق البلدية تاع الشراقة، فوق l'agence، عند l'agence سوا لافطار، rond-point صغيرة، دورة الأولى، لا لا الزوجة تاع سوا سوا هنا رانا داخل بازار الجنة exact. مرحبا بكم خوتنا. الشورى خوتنا، الشورى كيما les panneaux اللي هضرنا عليهم فوكايا، شورى وزوج مخايد تجي على 70 متر و90. هكا حسين، 70 متر و90 مخايد فارغين. شحال درنا له حسين؟ 90، 90,000 خوتنا، 90، 90. bleu بال beige، ال beige بال rose، عندك ال noir بال gris، كاين بوردو. Bordeaux بال beige، marron بال doré. واش كاين كذلك حسين؟ هذو هما ما شاء الله. ال rose بال beige، ال rose بال beige، هذيك هي نيشان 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 خوتنا. هذه 90,000. مازال كاين جديد خوتنا، طلعوا لنا ال live خوتنا، بارك الله فيكم. تاع 125. هذه تاع 125 خوتنا، مخايد معمرين فارغين، toujours تجي 70 متر و90. هكا حسين ما شاء الله، قوة قوة قوة، الله يبارك، قوة الله يبارك. فيها الألوان، فيها les couleurs خوتنا، très bien fini. يعجبوني ولاد بلادي كي fini والحاجة حسين، قوة الله يبارك، قوة الله يبارك. مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم خوتنا. السربيته تاع 25 شابه هذيك حسينه، طارت حبه وما بقاتش، حبه وما بقاتش هذه يا خوتنا، عاودت دخلت، عاودت دخلت، الله يبارك. 25 خوتنا، 25، 25. هذه كبيرة وخشينه خوتنا، كبيرة وفي الخشيش، الله يبارك ما شاء الله. 6 ب 150، 6 ب 150، الله يبارك ما شاء الله. شو الالوان؟ غير ال tendance. ايه هذه تاع واسمها حسين؟ intime. ال intime. intime. intime كوزينه، كوزينه ولا intime خوتنا هذه. في ال peau de chamois، حاجة qualité الله يبارك ما شاء الله. فيها 6 ب100,000 حسين، 6 ب100,000. روحوا للطومو خاوتنا، ال housse في الطومو la nouvelle gamme خاوتنا. شو التحفر تاعو؟ التحفر تاعو وريدات وريدات الله يبارك ما شاء الله. housse وزوج مخايد يجي 1.60 1.90 حسين. صحيت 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 الله يبارك. très bien fini خاوتنا، très bien fini الله يبارك ما شاء الله. 140 toujours، 140 toujours، 140. ال rose. صحيت، غير ال tendance الله يبارك حسين. هذا ثاني كيجي مع ال rideau هذا. جي باينة. ايه، التحفر هذا يجي على حسب ال rideau اللي عندنا. صحيت صحيت. هذا drap. هذا تاع 60 رويش. تاع 60,000. 60. خوتنا، drap وال housse ومخده une place et demie 60,000. مازال واحد 50 حبه ولا 60 حبه. السربيته. المحبوبة حسين، واعرة واعره، الله يبارك، واعرة الله يبارك. كبيرة وصغيره. كبيرة مع الصغيرة خوتنا، 225 225 خوتنا، 225. مرحبا بكم ناس بليده، Alger، تيبازا، كفايه، منايا، 58 ولايه، نحبوكم في الله، نحبوكم في الله، الله يبارك. مرحبا بكم ما شاء الله، انتم الافضل، بارك الله فيك، بارك الله فيكم. هذا بلاصة ونص رويش المخدة تاعو. صحيت خوتنا، هذا une place et demie يجي على 90 متر و90 حسينه، 90 على متر و90 بالمخده تاعو. شحال نديروا له حسين؟ 90,000 بالطبع، الله يبارك. سلعه وسومه في الوزاره، الله يبارك ما شاء الله. الالوان خوتنا، قوة قوه، الله يبارك، قوه، الله يبارك. une place et demie خوتنا، une place et demie 90,000 بالمخده تاعو. قصر البخاري، مرحبا بكم. كاين مخايد، كاين مخايد. une place et demie 90,000 قلنا. ورينا ال matelas وقلنا السومه، ماشي مشكل. دوك نوريك ال matelas ونقول لكم السومه، ماشي مشكل. خوتنا، كيما هو في ال deux places، كيف كيف هذا في ال deux places بزوج مخايد يجي على 1.60 1.90 حسين. صحيت صحيت صحيت، بزوج مخايد. والسعر شحال حسين؟ 140 خوتنا، 140 mille، 140 mille. عندك هذا التحفار. كاين هذا ب les couleurs تاعو. صحيت، الالوان تاعو كاع disponibles. البوردو. قوه، ال rouge brique، كفاية منايا. وكاين هذا ال motif رويش. وكاين هذا ال motif فانيك راهو محبوب، وعندنا ال couvre-lit تاعو كذلك. housse زوج مخايد شحال حسين؟ 140 الف، 140 mille، 140 في الوزاره، سلعه وسومه باذن الرحمن. كوفيرطه تاع الشانيل وفيكتوريا و l'étoile مازلت لنا حسين. l'étoile نعاود نجيبو منها. باذن الرحمن راهي في ال tendance، الله يبارك ما شاء الله، راهي في ال tendance، الله يبارك ما شاء الله. deux places وخشينه. deux places وخشينه حسين، tissu تاعها بالطبع بالطبع، الله يبارك. شحال درنا حسين؟ 100 mille، 100,000. صحيت، راكم في القمه، بارك الله فيكم خوتنا، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم خوتنا، ربي يحفظكم خاوتنا. ها شانيل كذلك فيها كاع les couleurs تاعها، tissu le même tissu حسين، le même tissu، الله يبارك ما شاء الله، le même tissu ما شاء الله. 100 mille، سعر 100,000، سعر 100,000. liné liné خوتنا، العالمية تتكلم، بارك الله فيكم. عندك à carreaux هذه في الخشينة خوتنا، هذه خشينة، هذه كي تجوا المحل وتشوفوها بإذن الرحمن تعرف la qualité، تعرف la qualité. répondez في الميسنجر دوك répondez عليكم باذن الرحمن. خوتنا، couvre-lit deux faces خوتنا راهو معروف على كل حال، هذا 140 mille، 140 الف. هذا موديل ماشي كيما تاع 180 حسين، 180 مازلنا ما بقاش. صحيت، هذا خوتنا double face، double face qualité بالطبع، الله يبارك ما شاء الله، بزوج مخايد 140، 140. les couleurs هام خوتنا، ها صحيت صحيت صحيت، الله يبارك. مرحبا. une place et demie في ال original كاين. كاين. صحيت صحيت، 130 mille، 130. وين نروحوا حسين؟ 5 pièces. روحوا ل 5 pièces. ايه، روحوا ل 5 pièces. ما تكوبيش المدير، تكوبيش. ما شاء الله، الله يبارك، سلعه وسومه، ربي يبارك، بارك الله فيكم. كاين توصيل. فيما يخص التوصيل خاوتنا، 58 ولايه، la commande عبر الفيسبوك خاوتنا. وين بلاصه؟ في بليده، ولاد يعيش، حي جواجله، دخل marché nord خاوتنا، دخل marché nord. اللي ما يعرفش يدير marché nord فم Maps، راهو عندنا باذن الرحمن. صحيت، بارك الله فيكم. couvre-lit خاوتنا شتائي direct، الله يبارك، ما شاء الله. شحال حسين؟ 450 الف. حاجة la haute qualité، بلا ما نقول لكم، très bien fini، خاطش حاجة la classe. les couleurs عندك ال rouge brique، ال bordeaux، كفاية منايا، ال gris. يا ودي غير ال tendance، غير ال tendance. ال matelas واش بقات لنا حسين؟ 65. صحيت، شحال دير؟ بقات لنا 90. نقول لك حاجة رويشه. واش؟ 399. ريغليوها. 390. خوتنا، ال matelas 65 تطلع ب 19 D 25 خوتنا، باش نكونوا واضحين في الصوره. D 25 3800، هكا حسين، 300، 380. ال 90. 520. ال 90 تطلع ب 19. ال D 25 خوتنا، ال D 25 تطلع ب 19، 520 الف. وعندنا متر 40. متر و40 على متر و90 تطلع ب 19، ال D 25 toujours. شحال حسين؟ 950. 950. طاهر ويش هذا؟ عندنا ال 1 60، مازالت 1 60 على 1 90. ال D 25 toujours تطلع ب 19، راهي بمليون خوتنا، الله يبارك، ما شاء الله. ما حطيتش فائزين هذا الاسبوع، صح؟ ما حطيناش هذا الاسبوع، mais غدوه ان شاء الله بربي يحطهم. هو مضارب الحد الاثنين يحطهم، الحد الاثنين يحطهم باذن الرحمن. couvre-lit خوتنا كيما ال housse اللي حطيناه فوكا، كيما ال housse اللي حطيناه فوكايا. couvre-lit رايح في ال couette بالطبع، الله يبارك، ما شاء الله. في زوج مخايد très bien fini، معاه زوج مخايد très bien fini كذلك. فيه 2 متر 40 على 2 20، هكا حسين؟ 2 20 2 40، 2 20 2 40. 290 الف. كاين deux motifs. صحيت. هذا ب les couleurs تاعو. صحيت. وكاين هذا ب les couleurs تاعو. مريقله باذن الرحمن، 290. 290. 290 الف. ارحلوش فاليزا خوتنا، فاليزا ال quatre pièces يعاود دخلت، فاليزا ال quatre pièces يعاود دخلت، trois chariots، mallettes. صحيت، شحال درنا يا حسين؟ هذه بالطبع. هذه مريقله. la marque هذه خوتنا. la classe هذه. شحال درنا لها؟ 14 ونص. 14 ونص، 14 et demi، مليون و450 في ال quatre pièces. سلعه لوز خوتنا، سلعه لوزي، الله يبارك، ما شاء الله، سلعه لوز، الله يبارك. 14 ونص في ال quatre pièces، 14 ونص في ال cinq pièces، في ال quatre pièces، الله يبارك، ما شاء الله. هذه بالطبع، هذا رايح بالطول. صحيت، عندنا زوج ما تخافش. رايحين في القصار وواحد رايح بالطول، الله يبارك، ما شاء الله. 3 قناطر normal، 3 قناطر normal، ما شاء الله. يعني في المطارات كي يرموها كذايا منا، باذن الله تريح هي هي. مرحبا خوتنا. عندك الباج رويشه. الكابوتشينو حسين. كابوتشينو. صحيت. وعندك ال rose. عندك ال rose. ال noir اللي ورينا. ال noir اللي طلعت، وعندك ال bleu حسين. ايه، ال bleu. ال bleu هاي اللي طلعت bleu، وعندك كذلك كاين ال gris. كاين ال gris تاعها، ال gris تاعها disponible، l'essentiel. المهم كاين. صحيت. كاين البوردو رويشه. كاين البوردو هذه. هذو هما الوان. قوه، هذو هما les couleurs. تمام، وهذو هذه 14 ونص خوتنا. 14 50. تاع مليون عندنا وتاع مليون و100 كاين. 1100 كاينه، oui. 11، 5 pièces disponible كذلك في ال incassable خوتنا، راهي disponible، وتاع مليون في ال cinq pièces راهي disponible كذلك. انا راه كاينه رويشه. housse fauteuil في ال sept places بقى لنا حسين. ال sept. في ال sept places، housse fauteuil في ال sept places حسين، ريقلو سرحه 600. 600. 600 الف، هذا la haute qualité. كنا نبيعو فيه 500، يسمى اللي عنده الخمسة ال cinq. ال cinq pièces 600. ال cinq اللي كنا نبيعو فيه 600. صحيت، هذا ال sept places. صحيت. عندك في ال rose وعندنا ال gris. صحيت. gris gris. مازالت البوردو راهي بعيدة لتحت البوردو. الروز والجري والبوردو. روز وكري وبوردو. الروز والجري والبوردو. مرحبا بكم ناس القبه، تحية كبيرة ناس حيدره، نحييكم من المنبر هذا، بارك الله فيكم، نحبوكم في الله خاوتنا. 58 ولايه. هذا واش عندنا؟ 58 ولايه. Pour le moment هذا واش كاين، نعلموهم غير عليها. إيه، غدوه. هذه خوتنا، هذه السلعة كاع اللي طلعناها دوكا باذن الرحمن نهار الاثنين نبداو نبيعوا فيها. غدوه repos خوتنا، غدوه رانا غالقين. مرحبا بكم خوتنا، غدوه رانا غالقين. هذا واش كاين حسين؟ هذا واش كاين خوتنا؟ نروحوا لل défaut، tapis تاع ال défaut نوريكم كاع واش كاين. قلنا ناس حيدره مرحبا بكم، نحبكم في الله. وعندك tapis مازلنا حسين قش بزاف، ها ليش نورو لهم واش كاين خاوتنا. ها واش باقي défaut، كاين شوية معلقين صحيت. عندك متر ونص على 2 مترات خاوتنا يدير 140,000، وعندك 2 mètres sur 3 متر يدير 200,000. وهذا حسين كيفاش درنا له؟ راح عندك هذا خاوتنا، هذا الكبيرة 50,000، الصغيرة 25,000. الكبيرة 50 والصغيرة 25. هذه في ال 3D حاجة شابة. وهذو ما وراهم، هذو كيف كيف 25,000، هذه 25 25. وراي الكبيرة، وراي الكبيرة 50 25، كبيرة 50. وراهي هذه ثاني 25,000 مدورة، هذه 25، هذه مدورة ثاني 25,000. الكبيرة وراهي كبيرة، لا لا ما بقاش بزاف كبيرة، ممكن غير صغيرة خاوتنا، كاينة غير صغيرة 25. قلنا صلاية راهي disponible خاوتنا، orthopédique حاجة شابة 80. عندك هذا المنسوج راهو ب 200، وعندك ال tapis fourrure ما بقاش منه بزاف، قلنا غير ال rose. عندك هذه المخدة خوتنا راهي ب 40,000 للزوج. بارك الله فيكم على الدعم كامل تقدموا لنا خوتنا. حانوت تاع الماعن باذن الرحمن نهار غدوه في الليل ولا نهار الاثنين في الليل، المهم نعلموكم اي دخله بضاعة لوز الله يبارك ما شاء الله مع طنبوله واعرة في اليوتيوب. روحوا اشتركوا في اليوتيوب خوتنا، ديروا abonner، استناو الطنبوله خوتنا غدوه ولا غير غدوه نحطوا طنبوله واعرة باذن الرحمن. بارك الله فيكم، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. زرابه caniche لا لا ما كاش زرابه caniche، non disponible، قمنا غير rose فقط. بارك الله فيكم، ربي يحفظكم. كاين مخيد كاين تاع 3 ب 100 disponible، تاع 2 ب 150 كاين كذلك، وعندنا تاع نافناف كذلك راهو disponible. ربي يحفظكم، رانا متواجدين في البليده ولادي يعيش حي الجواجله داخل marché nord toujours. ربي يحفظكم. غدوه المحل راهو مغلق خوتنا، هذه كامل سلعة يوم الاثنين. ربي يحفظكم والسلام عليكم ورحمة الله.